خليني أسألك سؤال بسيط. ليه بنتعاطف دايما مع الشخصيات الشريرة؟ يعني ليه مثلا لما بنلاقيه يقتل حد أو بيعمل مصيبة بس في ماضي مؤلم عنده وبيبدأ يتشرح لنا الماضي ده، دايما بنبدأ إن احنا نفكر له في مبررات وبنبدأ إن احنا نتعاطف معاه؟ هل تفتكر علشان الكاتب كاتب الشخصية دي صح، ولا علشان في جزء جوانا بيشبه الشخصية دي؟ الفكرة مش إن احنا بنحب الشر خالص، هي الفكرة كلها ان الكاتب او الانمي بيخليك تشوف الشر من جوه الشخص، فهو بيشوف الشر وهو بيبدأ يتكون جوه الشخص. فلما تشوف مثلا شخصيات زي لايت وايرين وغيرهم كتير، بتبدأ معاهم من بداية القصة وان هم بدايتهم بتكون نية سليمة جدا، بس مع تطور الاحداث وانت بتبدأ تبني معاهم الرحلة وبتشوف خطوة بخطوة ايه الحاجات اللي بتحصل لهم وبيعملوها، فانت تدريجيا من غير ما بتحس بتبدأ ان انت تتحول معاهم، ان انت بتبدأ تشوف الحياة من منظورهم هو. علشان كده الشخصيات الشريرة في ناس كتير قوي بتحبها. بس السؤال بقى المهم، هل ده معناه ان انت فعليا موافق على الافعال بتاعتهم وان انت شخصيتك الحقيقية شبههم، ولا معناه ان انت شايف نفسك مكانهم فانت شايف افعالهم وبتبدأ تشوف الحياة من المنظور بتاعهم؟ فالكاتب الشاطر هو بيخليك ما تحبش الشر، هو بيخليك تفهم هو ليه الشخص ده أخد القرار ده، لأن أنت لما هتفهم هتبدأ إن أنت تبرر، ولما هتبرر هتبدأ إن أنت ممكن تقتنع بالحاجة اللي الشخص ده عملها. المشكلة الأكبر مش إن أنت بس بتحس بده، أنت بتبدأ تفهمه، فبالتالي أنت شخصيتك بتبدأ تتغير شوية وفهمك للحياة بيبدأ يختلف شوية، فبتبدأ تشوف في حاجات كتير قوي بشكل الجراي اللي هي الحياة الرمادية، اللي انت مش عارف بقى هل ده صح ولا هل ده غلط. فالشخصيات الشريرة في الانمي هي مش موضوع ان هي تبقى شخصية مرعبة، لا خالص، هو بيخلي لك شخصية منطقية من وجهة نظرك ومن وجهة نظر الأحداث اللي بتمشي. ولما بتكون فاهم أكيد هتبدأ إن أنت بنسبة كبيرة تقتنع بالشخص ده وتبدأ ان انت تكون مايل ليه وتحبه. فالسؤال بقى مش ليه احنا بنتعاطف مع الاشرار، السؤال لو انت مكان الشخص ده هل هتاخد نفس القرار اللي هو اخده، ولا هتاخد قرار تاني مختلف تماما؟ يعني انا بحس ان المشكلة مش في الانمي، هي الفكرة المشكلة ان الانمي بيظهر جزء جوانا، بيظهر جزء موجود فينا ومختفي بس مش معمول عليه هايلايت، هي دي النقطة كلها.